إذا مزجت الماء والأرز ستتخلصين من التجاعيد وتحصلي على وجه مشدود غني بخصائص الكولاجين مغذى يحفظ مرونة البشرة وتماسكها. اكتشفي روتين العناية بالبشرة المثالي لمكافحة الشيخوخة مع السيروم الأرز المعزز الكولاجين الذي ينعم التجاعيد، يضفي إشراقة طبيعية على البشرة. هذا السيروم المحضر منزليا يشد البشرة المترهلة ويوحد لون البقع الداكنة ليمنحك إشراقة شابة. كوب كبير من الماء ضعيه في قدر الطبخ. اطبخي هذا الماء قليلا. 6 ملاعق من الأرز البسمتي ضعيها في وعاء، نظفيها بالماء من أجل إزالة النشا. بعد ذلك أضيفي هذا الأرز إلى قدر الطبخ للماء المغلى المطبوخ. بنفس طريقتي في الفيديو. اطبخيه قليلا مع الاستمرار بالتحريك بالملعقة الخشبية. حتى تتحصلين على خليط متجانس. اتركيه يبرد قليلا ثم اهرسي المزيج لتحصلي بعد ذلك على هذا المزيج. قومي بتصفيته في مصفاة بنفس طريقتي. أضيفي إليه الجليسيرين أو زيت اللوز الحلو أو زيت الزيتون أو زيت الورد أو زيت مناسبة لنوع بشرتك. أضيفي ماء الورد 2 ملعقة كبيرتين.
أضيفي زيت الفيتامين ه أو كبسولات الفيتامين ه. زيت اللوز الحلو. اخلطي المزيج جيدا ثم ضعيه في برطمان جرة. يمكنك الاحتفاظ بالمزيج في الثلاجة لمدة أسبوع. اقفله جيدا. استعمليه كل ليلة قبل الذهاب إلى النوم. هذا العلاج الطبيعي آمن لجميع أنواع البشرة وأنواع الوجه، وهو بديل فعال للبوتوكس. لذلك جددي بشرتك مع هذا السيروم الياباني للجمال، واحصلي على بشرة مشرقة وشابة، وستختفي التجاعيد كأنك في 20 من عمرك. ادهنيه على البشرة بطريقة مساج بنفس طريقة بأطراف الأصابع. يمكنك أن تتركيه لمدة 60 دقيقة وتغسلي البشرة ثم ترطبيها، أو يمكنك استعماله بطريقة ثانية. ادهنيه على الوجه والرقبة ثم رطبي البشرة بالكريم المرطب الخاص بك واتركيه طوال الليل. في الصباح اغسلي البشرة ورطبيها. استعمليه كل ليلة، سيجعل البشرة مشدودة. يشد الجلد المترهل، يفتح الجلد، كذلك هو مضاد للشيخوخة. يشد البشرة وينعمها ويفتحها، يقلل من التجاعيد والخطوط الدقيقة وعلامات الشيخوخة، كما أنه يعزز إنتاج الكولاجين، يضيء البشرة الباهتة، يوحد لونها ويشد المناطق المترهلة. أضيفي الأرز إلى روتينك اليومي للعناية بالبشرة لجمال ناعم ودائم. إنه روتين العناية بالبشرة بالطريقة اليابانية والكورية.